السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. معكم صفحة ستور بلانيت ريسبتور ياسين طبعا. تبارك الله عليكم. بالنسبة للموضوع ديال اليوم هو موضوع ديال أجهزة الاستقبال اللي هما ال récepteur numérique و les TV box تا هما اندرويد. بالنسبة لهذا الموضوع هذا، كاينين بزاف ديال الأجهزة اللي دخلوا للسوق المغربية تحت مسميات كثيرة. بالنسبة للاشتراكات اللي كيجي فيهم ديال ال satellite تقريبا نفس الاشتراكات، كيكون الاختلاف في التطبيقات وفي بعض الامور التقنية واحدة اخرى. بالنسبة حنا السؤال كيتطرح: علاش ما كتدخلوش هادي؟ علاش ما كتجيبوش هادي؟ علاش ما كايناش هادي؟ علاش ما كايناش هادي؟ انا غنجاوبكم الاخوان. بالنسبة لستور بلانيت ريسبتور، ماشي اي سلعه دخلت للسوق راه كنجيبوها ولا كندخلوها. اي سلعه دخلت للسوق كنتيستيوها وكنيسيوها وكنشوفوا ردود الفعل ديالها، ديال الناس عليها في السوق، كيفاش دايرة الخدمة بها، كيفاش هذا. حنا كنجربوا بدور ديالنا الخدمة ديالها كيفاش دايره، عاد كنجيبوا داك السلعه. الا ما كانش طريق المستوى ديال ستور بلانيت ريسبتور راه ما غاديش نخدموا بها وما غاديش نجيبوها تحت اي ظرف كان. هذه نقطة مهمة لبزاف ديال الاخوان، كيقول لك: لا، هذه كاينه، علاش ما جبتيهاش؟ هذه كاينه، علاش ما جي؟ ما يمكنناش نجيبو كلشي باش نعمرو store وصافي. لا، اي حاجة جبناها الا وهي في المستوى وحاجه مزيانه. واحد النقطة اخرى، كاينه بعض السلعة كنجيبوها كتكون مزيانه في ال départ ديالها وكتكون خدمة فيها مزيانه وخدمه نقية والامور مزيانه، من بعد كتخرج شي نسخه جديدة فيها، كتخرج داك النسخة ضعيفة او فيها بعض المشاكل او داك الشركة حيدات بعض التطبيقات، فكنضطروا اننا نوقفوا الخدمة بها، خصوصا الا كان داك التغيير ماشي في الصالح ديال الزبون وماشي في الصالح ديالنا حنا كستور بلانيت ريسبتور. ما غاديش نعاودو نجيبوها. وهذه واقعه لينا حاليا. كاينه واحد الشركة دخلات بواحد la marque زوينه، خدامه مزيان، خدمت مزيان، كانوا فيها تطبيقات مزيانين، كانوا الاشتراكات مزيانين. النسخ الثانية ديالها ما بقى عندهم لا site web ديال تحديد الفلاشات، في حاله ما ال client وقع عليه مشكل من راسو باش تحل معاه مشكل ما كاينش. تغيير في التطبيقات، كانوا تطبيقات زوينين تم التغيير ديالهم، وكان واحد العدد من المدة في الاشتراك ولات اقل. ما بقيناش كنقدو نجيبوها، ما بقيناش كنقدو نخدمو بداك النوع ديال الشركه. في حالة ما دخلت عاود نوعية جديدة وكانت حاجة مزيانه راه غنخدمو معاها. هذا من جهة الاخوان بالنسبة لاجهزة الاستقبال، واللي قلنا هنا راه كينطبق حتى على الاجهزة ديال les TV box ولا les Android TV. ما يمكنش نجيبو حنا واحد ال Android TV كاتبين عليه اندرويد 16 ولا 17 ولا ما عرفتش من اندرويد كاتبين عليه، وهو في ال officiellement مازال ما كاينش حتى النص ديال داك الاندرويد، فهي هضره خاوية مكتوبة وصافي. راه ما غاديش نجيبوها، ما غاديش نجيبو هذاك الاجهزه، ما غاديش نخدمو بها. هايدا كنخدمو حنا، كنخدمو بالطريقة اللي هي مباشرة مع ال client، ما كنبغيوش نتحاشمو مع ال client، كنبغيو ال client يدي الحاجة من عندنا نصردوها ليه مقاده ناضيه، ما يكونش فيها حس المشكل. هادشي اللي كاين الاخوان. وفي حاله ما وقع عليه مشكل يلقى كيفاش يحل داك المشكل، ماشي يوقع عليه مشكل ويبقى حاصل ما كاينلاش. هادشي اللي كاين. وان شاء الله في فيديو قادم غنهضروا على القضية ديال الاشتراكات اللي كاينه في الاندرويد وال officiel والعاديه وداكشي اللي سباقنا درنا عليه فيديوهات من قبل، ولكن غنعاودو نديرو ان شاء الله فيديوهات جداد على هاد القضية هادي، لان الناس بزاف مازال غلطه في هاد القضية ديال الاشتراكات وهادشي هذا اللي كيجي intégré مع الاجهزة. ومرحبا بكم جميعا في صفحة ستور بلانيت ريسبتور، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، ومرحبا بكم جميعا.